واش راكم؟ لاباس بخير؟ Bon، دائما نحطوا في بالنا ونترحموا على خونا هشام العارضه. راني نجيبها كيما نقولوا حنا حتى يا ريت الله كيما نقولوا حنا الارض ومن عليها، ولا حتى كيما نقولوا حنا ما نلقاوكمش. روحوا كيما راح خونا هشام العارضه. ربي يصبر اهله، وربي يغفر له، وربي يرحمه، وربي يتقبله ان شاء الله. Toute façon عن بالكم واش صاير، هذه ال polémique تاع طفل ولدنا هذاك الصغير وسيم، هذاك الجزائري الاصل وكما حنا الجنسية الامريكيه، دارت polémique كبيرة ياسر. واش صرا؟ الناس كلها دوكا عندنا شوية مستجدات على هذا تاع ولدنا هذا وسيم. وسيم هذا اللي غدروه المراكه، غدروه المخزنين. هما معروفين بالغدر، نعرفهم اقسم بالله معروفين بالغدر. غدروه المراكه، غدروه صحابه، داوه la zone هذه mixte ولا واش يقولوها تاع اللي سيبورتيو با. بعديك كي سجلت عليهم la Hollande داروا على طفل صغير ما يفهم فيها والو، طاحوا عقابو فوق بالك 30 رقبة ولا 35 رقبة ولا 40 رقبه. L'essentiel كيما نقولوا حنا quartier الزم فيه كامل في طفل صغير. انا واش نقولوا حنا، عن بالك في الماريكان تغلط حاجة قدرناك على طفل قاصر راك حتخلص بقرة وبنتها. كيما نقولوا حنا في الحكاية تاعنا، نقولوا كيما هذه هضره تاعنا هنا تاع les Algériens، ونقولوا راح تخلص بقرة وبنتها. L'essentiel واش راح نقولوا خوتي العزاز، هذه صرا فيها polémique كبيرة ياسر، الناس الكل ولات تحكي عليها. راح نجيب لكم مستجدات. نبداو اول واحد نحكيو به هو شكون؟ هو الرئيس تاعنا، الرئيس عبد المجيد تبون. باه يقول لك الناس باللي راهي خرجت، ما كانش منها الحكاية دي. خرجوا كاين زوز من الناس، ما كان لهنا نهضر كيما حنا soi-disant هما معتدلين ويحكيو لا ولا للفتنة وما نعرفوش هي. وانت تقول لي الفتنة، انت واحد ضربني بعك تقول لي لا للفتنة، انت ظهري مريض في عقلك انت. لا للفتنة والحكاية هذاك بخرج واحد بولحيه والحكاية في قطر وما نعرف، انت تتبع فيهم. هم اكبر ناس اللي يلعبوا بالفيديوهات ويلعبوا بالذكاء الاصطناعي، هم المراكه الخماج، هم اكبر ناس اللي يديروا الشيء هذا. تروح تبعهم انت soi-disant خارج par exemple تنهى عن المنكر، تنهى ما واحد عن المنكر في quartier ك، في quartier ك انهى عن المنكر. الناس بلاك تبيع في الزطله وتبيع في الدوال، تبا روح انهي عن المنكر. ما تجيش تنهي عن المنكر على واحد طفل في عمره 14 سنة ضاربين متحمي فيه 14 رقبة 40 رقبه، تجي تلعبها soi-disant خارج لنا طالق اللحية تاعك وتنهى عن المنكر. روح انهى عن المنكر في quartier ك. نخرجوا والمشكلة فيه زوز soi-disant معتدلين، حنا لا خاطين، حنا مش معتدلين، حنا des voyous. سما واحد ضربني وزيد نقول لك روح السماح ولا لي الفتنة وما نعرفوش واش هي لي الفتنة. سيد ضرب لك ولدك ومتحمين فيه خماش غتص خامجه، تجي انت تقول لي لا لي الفتنة، يا يروح بيك به، روح بيك به، فهمت؟ لا لي فتنة، جايبين اليهود قدامهم مقعدين ويتربصوا بيك وتقول لي لا لي الفتنة. ما تقوليش لا، تقولي لا وخاطي الشعب، كي الشعب كي الحكومة كي بعضها. كون جاو رجالي ينتفض الشعب، الشعب ينتفض على الحكومة تاعهم، ينتفض على المحسس تاعهم غونديلا. ما تجيش انت تجي تعطينا في الدروس ولا لي الفتنة. وكاين واحد كي عملت عليه الفيديو في الواحد تاعي لا وقاعد يديروا في الفتنة، نحي طربهم من ال commentaire، نحي امشي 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 نعبو قصة تاعك. لكن انت جزائري اصلا، البول اللي تقول بلي راك جزائري. حنا نعرفوا الجزائر عنده ودا، عنده الخشم، عنده النيف. تقيسني شعره نحي لك كما قال له الجد الجودو تاعك نجبدها لك. ما تقولي لا للفتنة لا والو. قال لك فيديو مفبرك وما نعرفوا شي. انت الدولة دولة دولة الراجل الاول في البلاد هضر عليها وتقول انت لا ما كانش. هذاك انت الكلب يا كبير، هذاك الخمج الارهابي، هذاك الكبير، هذاك ما عرفش اسمه محمد كبير ولا ما عرف. تحل في فمك يا واحد الكلب، كلب يا جل في الصحراء انت والاخ هذاك المقطع هذاك بن قعر هذاك. ها تجي تحلوا في فمكم. هيا اخرجوا وحده، هيا انتم يا الصحفيين يا جماعة، هاي هيا شعلوها انطحوا عقبك. نسمعوا الراجل الاول في البلاد وش يحكي. الرئيس، سؤالي لكم بعيدا عن ربما عن التشريعيات، تشريعات 2026. سيادة الرئيس، عديد من الأنصار الجزائريين تنقلوا إلى انا حطيت لكم السؤال تاع الصحفي مهم. اليوم عندنا اليوم الانتخابات التشريعية تاع البرلمان، هاو الصحفي قال له بعيدا عن التشريعيات. الولايات المتحدة الأمريكية من أجل مساندة المنتخب الجزائري. سيادة الرئيس، أكيد أنكم تابعتم الاعتداء الوحشي الذي تعرض له الطفل الجزائري من طرف مناصرين آخرين. ربما ما هو أثر هذه الواقعة لديكم؟ هو ما تنقلش، هو ساكن في هذه اللي حاب نوصلكم message. او هنا القنصليه الجزائرية والوحدة ما عندهاش دخل انها ترفع قضية باسم طفل، لانه مش مناصر جا من الجزائر وراح لتما ولا من l'Europe راح لتما. هنا تولي تدخل القنصليه الجزائرية كطرف مدني، هي اللي ترفع. لا، السيد راهو خالق في الملكه، عنده جنسية الامريكيه، راهو citoyen américain، فهمت؟ راهم هم اوتوماتيك النائب العام تاع بوسطن هو اللي يرفع القضيه. النائب ولا كيما حنا حتى الشرطة هي اللي تعمل ال constat تاعها، تعمل التحريه تاعها هذه، باه ما يغلطكمش يقول لك باللي راهي القنصليه الجزائرية رفعت القضيه. لا، تواكب و كيما حنا تساير القضيه، تحب تفهم وش وين وصلت القضيه. بصح اللي يرفع القضية هو شكون؟ الولي الامر تاعو، باباه ولا امه، احد كيما حنا الفاميليا تاعو، هو تملك ما عندوش باباه ولا امه، ولا النائب العام تاع بوسطن، ما نغلطوش بقى. وجنسية أمريكية، جنسية مزدوجة، جزائرية وأمريكية. احنا نتابع يعني بدقة، يعني شي الأوضاع نتاعو الصحية. هو خرج من المستشفى الحمد لله. السفارة نتاعنا، أمس أنا تكلمت مع سي بوقادوم، راه قايم بواجب نتاعو ويشرف على كل الإجراءات اللي ممكن نتخذها مع العدالة الأمريكية ومع الشرطة الأمريكية. نفس الشيء بالنسبة للوفد، السيد وزير الرياضة راه عازمة اليوم باش يحضر. قال لك راه عازمة اليوم باش يحضر. راح نشوفوا ان شاء الله ولدنا، حنا نقولوا غدوه الصباح كما نقولوا نشوفوا ولدنا باللي راهم عارضينه ويشوفوا المقابلة تاع المنتخب الجزائري ضد المنتخب السويسري. ان شاء الله تكون دفع معنوي les joueurs تاعنا، ان شاء الله يا رب يكون دفع معنوي les joueurs تاعنا باه نتكاليفاو ال prochain tour. اللقاء تاع الجزائر سويسرا، وان شاء الله تشوفوا ونشوفوا كاع بخير ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. هذه راح نزيد نجيب لكم واحد، نعطيكم غير المستجدات. انا واش راح نقول لكم، ها هذا بنجيب لكم رئيس دولة، ومن بعد كنجيب لكم واحد citoyen algérien تما اللي عايش في الامريكان واش يحضر. اسمع. الناس اللي تحيروا على وسيم، الطفل الجزائري اللي اعتدوا عليه المشجعين المغاربة هنا في امريكا، هذا وين هذا عايش، هذا جزائري عايش في امريكا. نهضر معاه في التليفون وتواصل مع وسيم وباب وسيم. راهو بخير الحمد لله، صح مازالو مريض ولكن فوت l'état grave هذيك اللي danger شويه، يهضر وشوية عنده السطر، ما انا حسيت له في la voix تاعو بلي مريض، ولكن راهو يهضر. ووصلت له باللي رانا كاع معاه ورانا نسيبورتيو فيه باي حاجه، وانه الجزائريين في كل دول العالم راهم يتكلموا على القضية تاعو، وباذن الله تعالى عن قريب راح تكون حتى في الاعلام الامريكي. واكيد القضية تاعو راهي عند الشرطة الامريكية والتحقيق راهو مفتوح، ما تتقلقوش، اصبروا، ماشي لازم تدخلوا في الاستفزاز تاع تردوا على الناس اللي يكذبوا في القضية هذه. انا ناكد لكم 1,000,000% القضية هذه كاينه منها، وراني مطالع على ادق التفاصيل تاعها. تهلا في رواحكم. هذا citoyen algérien. نجيب لكم واحد اخر، انا بالبيان جبت لكم رئيس دولة، جبت لكم citoyen عايش في الماريكان، نجيب لكم واحد او شفناه هنا وشفناه في les réseaux sociaux، هو شرطي امريكي ذو الاصول الجزائرية. هذا الشرطي الامريكي باه يجيب لنا كيفاه يمشيو مع الامر كيما هذا. الشرطة الامريكية في الولايات المتحدة الامريكية كيفاه تمشي. مع مشكلة كيما هذه، surtout مع كيما حنا القصر. اسمعوا واش يحكي. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم بغيت ندير فيديو مهمة جدا، ماشي على ال football، ماشي على العمل تاعي، ماشي على شيء مؤسف والله العظيم. اذا اليوم فيديو على خونا وسيم هذاك صغير، the teenager اللي تحاموا فيه المغاربة، تحاموا فيه ناس حقروه، جاي supporter، جاي كيما نقولوا احنا جاي supporter هم، هما جا بطريقة هم غدارين يا ولدي، غدارين، قسم بالله نعرفهم، قسم بالله غدارين. يعني اخويه، بصداقه، بكل صداقه جاي supporter خاطر عنده صحابه مغاربه. ولكن بعض الناس، بعض الوحوش، لان هذه باللغة الانجليزية يسموها vicious attack، vicious attack، يعني تهجم حيواني. تهجموا عليه، طيحوه في الارض، وكي طاح في الارض من قوة الحقد، من قوة الرخص، زادوا عفسوا عليه. حنا في البلاد واحد كيطيح ça y est، طاح طاح خلاص، ما يزيدوش يعفسوا عليه. اللي موالفين بالعفيس هما اللي يعفسوا على واحد كيطيح في الارض. واحد كيطيح خلاص، راك غلبتو، خلاص خليه، ما تزيدش تعفس عليه. علاش تزيد تعفس عليه؟ دوك السيد عنده كسر في الجمجمه، دوك كيفاه يسلك هذوك؟ بالك باباه ما عندوش، بالك ما عندوش l'assurance، بالك يموت، بالك ما على باليش انايا كيفاه يديروا دروك مع السيد هذا. هذا he didn't ask for it. هذا ما طلبش هذا الشيء هذه اللي راه فيه، ما طلبش هذه الوضعية اللي راه فيها. he did not ask for it. جاي يتفرج ماتش، جا مع اصحابه مغاربة يشوفوا ال game، يشوفوا الماتش، ومن بعد ي supporter هم ويروحوا كاع كيف كيف في الدار للدار. علاش هاد الحقره وعلاش هاد الحقد هذا وعلاش هاد ما فهمتش انا. كاين مازالوا الناس كيما هادو، بعد اللي صرا كاع مازال الناس كيما هادو ي exister و هنايا ومازالوا يدخلوا الامريكان ومازالوا. انا عرفت باللي اللي ضربوه الناس جاو زوار، وكاين اللي يعني this is a hate crime. كي تكون ال FBI تدخل في ال federal bureau، يدخل في القضيه، تعرف باللي هذا category تاعو، يعني نوع الجرم هو hate crime، يعني جريمة كراهيه. الجريمة هذه كما قال لك تدخل hate crime، يعني جاي كما حنا جريمة كراهيه، راح يجبدوك من كرش امك، شتي من كرش امك يجبدوك من تم وعندك وراح تهرب مع ال FBI، مع les caméras، مع حتى في ال visionnage يجبدوك، ما عندك وراح تهرب. ايه، شفتي كرش امك يجبدوك من هاك. وكي يكونوا ناس ماشي امريكيين، يكونوا من جنسيات مختلفه، ال FBI هي تتدخل. so the Bureau of Investigation will interfere and take the case، يعني ياخذ القضيه، ال FBI ياخذ القضية ويشوف ويدير اعاده النظر فيها. شنو نقول لكم؟ الى هما عندهم خطوط حمراء كما الملك تاعهم عندهم خطوط حمراء، اما لا احنا عند هذه وجه قاعد بيقول هما عندهم يهضم، يقول لك الملك تاعنا خط احمر، الملك تاعنا ما تمسوش الملك تاعنا. احنا مش الملك، مش الرئيس، simple citoyen، مواطن بسيط خط احمر، ومش الملك احنا ولا ما نعرف شكون محسيس تاعكم. احنا شي شعبي بسيط، خط احمر تقيسو ينتهي وجودك، كما قالوا تتعدى حدودك ينتهي وجودك، وراح توصل، والله راح توصل. خطوط حمراء على المواطن البسيط، وزيد بزيادة هذا من الجالية. okay، هذو الناس لازم يتعاقبوا، لازم يتعاقبوا، لان انا ما عنديش اي، كيما نقولوا، ما عنديش، I don't have a doubt in the justice system in this country. ما عنديش شك في العدالة في هذا البلد، وراني هنايا شحال من عام، يعني شفت هذه ماشي الاولى وهذه ماشي الزوجة. ان شاء الله العدالة تقوم وتتكاكب هاد الناس هذو اللي ما رحموش. هو طايح في الارض وما يضربوا فيه، ما رحموش. هاد اليومين اللي فاتوا ما فوتناهمش كاع غايه، ما نكذبش عليكم الله العظيم. كي تشوف واحد ومسكين نيه زايد هنا، اروح ضربني انايا، اروح ضربني انا زايد في الجزائر وتشوف. قال لك نيه مسكين زايد هنا، وصح هذه. عندهم naïveté هذوك، surtout صغير في عمره 14 سنه. كيما قال لك، كون جا واحد زايد كيما حنا في الجزائر وطلع لتما تشوف حاجة اخرى. وتشوف ما حسش كاع بالهجوم كي جاه، ما عرفش كاع منين جاوه، جاوه من الوراء كي الجياح. المهم ان شاء الله العدالة دير خدمتها ان شاء الله. هذا ما نسميهمش كلاب انا، لان الكلاب ما يديروش هكا. هاد الحيوانات هذو اللي تهجموا على الطفل الصغير هذا وطيحوه ودخلوه للمستشفى، وهو جاي يلعب ويفرح مع اصحابه باش من بعد يولي للدار سالم. كيما خرج من الدار يعاود يولي للدار، حتى عشا رايح للسبيطار. علاه هادشي؟ يعني هذه جريمة مش même pas انسانيه. المهم الجالية راه على بالها شا كاين شا ما كاش. والله واش نقول لك، ما لقيتش يعني بغي. De toute façon سمعتوا، جبت لكم الرجل الاول في البلاد هو عبد المجيد تبون، جبت لكم citoyen normal عنده التواصل معاه، وجبت لكم هذا شكون، هذا راهو شرطي في الولايات المتحدة الامريكية في كانساس، معروف هذا شرطي ولا باين في les réseaux sociaux في كانساس ولا في مش في بوسطن، ما نقولكش في بوسطن، الله يعلم في كانساس ولا نيويورك. l'essentiel هذا جبت لكم trois exemplaires هنا. واش نبين لكم برك؟ شعره شعره، نشوف نطعكو مصاين تاع الكرش وتعارك في بعضها. بصح قال لك انا وخويا، قال لك المصاين تاع الكرش، قال لك انا وخويا على البراني، على ولد عمي، وانا مع ولد عمي على البراني، فهمت؟ donc احنا الامر هذا راهو ما يعديش باطل، وما تقولوش هي فتنه. وزيد واحد زيد يكتب لي في les commentaires يقول لك كديروا في فتنه، قسما بعزه الله كون نلقى كيفاه نجيك نجبدك نحيك جد باباك الحلوف، فهمت؟ هذوما راهم خبثاء، هذوما راهم خونه. انت باعوا عرضهم وباعوا ارضهم، واش تستنى منهم؟ تستنى منهم غير الغدر. وجي واحد، قلت لكم واحد منكم يقول لي فتنه، غير ما كلاه غير تكتبها ونهضر معاه. حاصل تحيا الجزائر. ان شاء الله باك les joueurs تاعنا راح يروح يتفرج لكم، ان شاء الله تكون دفعه معنوية باه نديروا نتيجة ان شاء الله ضد المنتخب السويسري. واني عن بالي بربي ان شاء الله نعملوا النتيجه، واني شوف بربي ان شاء الله 2-0 بربي ان شاء الله. غير وشي ما يخافش برك هذاك بيتكوفيتش برك. انا اللي مخوفني غير l'entraîneur. les joueurs والله يجيبوا بايهم. او هضرها l'entraîneur تاع النمسا، قال لهم عندهم les joueurs اللي ينجموا يعملوا résultat كما يحبوهم. سلام.